متتبعين متتبعات قناة درار عزة، شوفوا معايا هاد الطويجين صحي ديال الخضر، زيت الزيتون فقط، ما فيه لا لحم لا والو. نحطوه على المائدة الرمضانية. طاجين بالدنجال، هانتوما كي كتشوفوا بلدي، الدنجال رقيق ها هو، وبالقرع موسمي، خضر موسميه، وبالفول هانتوما كي كتشوفوا طايب ها هو. شفتوا طاجين ولا اروع، صدقوني الا دقتوه غادي يعجبكم بزاف. بغيتو تعرفوا الطريقه اللي صوت بها هذا الطاجين، هانتوما شوفوا الفول كي تيكون، الدنجال، القرع. دخلوا معايا الفيديو وغادي تشوفوا الطريقه اللي قديت بها هاد الطاجين. وهانتوما من بعد كنوضع عليه كنزينو بالفلافل المرقده اللي كنرقدوها ها هي، ولا اللي بغى يوضع عليه الفلفل. انا راه وضعت الفلفل الحار، ولكن اللي بغى يوضع هذا الفلفل يوضعو. كنكتفي انا بهاد الفلافل. فدخلوا معايا الفيديو وغادي تشوفوا الطريقه اللي صوت بها هاد الطويجين. متتبعين متتبعات قناه درار عزيزه، سلام الله عليكم. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الطاجين صحي. وحنا كما كتشوفوا هاد الايام الوقت ديال القرعه ها هي كي تشوفوا باقيه جديده، ووقت ديال الدنجال بلدي هانتوما شوفوا الشكل ديالو باقي بالورق ديالو. فعلاش ما ننتفعوا بهاد الخضر اللي هي صحيه هانتوما كي كتشوفوا. وكذلك الوقت ديال الفول اخضر هانتوما، ورانا سبق ليا انني قدمت لكم الفول منقوب. الطاجين ديالنا اليوم ما بغينا نديرو فيه لا لحم لا والو، بغينا نخليوه طاجين اللي هو صحي 100%. فنبداو على بركه الله. المقادير ديال هذا الطاجين ديال الخضر الموسميه بزيت العود فقط. في حاجتنا الفلفله حمراء والفلفله السودانيه، ولكن اللي بغاها اختياريه، اللي بغا يديرها اللي ما بغا، ولكن صدقوني راه كتجي زوينه في هذا الطاجين. الكمون هو اساسي في هذا الطاجين، قزبور يابس ولا قزبور مطحون يكون غير على هذا الشكل، ملحه، زيت الزيتون فقط ما فيهاش زيت المائده، هي زيت الزيتون. هنا عندي مطيشه وكنضيف ليها طماطم مركزه، وعندي هنا كذلك الثوم وهي اساسيه في هذا الطاجين. عندي هنا 4 ديال الفصوص ديال الثوم، وواحد الملعقه ديال الخل ها هي ما كنضيفها حتى الاخر وهي اختياريه، ولكن صدقوني راه تعطي واحد النكهه لهذا الطاجين. واللي بغى الفلافل الحاره يضيفها، وبطبيعه الحال الماء، ولكن باش تنمرقوا ولكن راه تيكون قليل وتنديروا الطاجين يكون على عافيه مهيله. هاد الطاجين ما تياخذ لنا واحد نصف ساعه وكيطيب. فتابعوني تشوفوا معايا الطريقه ديال التحضير ديال الطاجين ديالنا. الان كيف ما كتشوفوا معايا الطاجين ديالنا كنوضعوا فيه القليل من الماء باش نمرقوا. انا الان ما وضعت لا بصله لا والو، لان الطاجين فيه الخضر دغيا كطيب، ما بغيتش ندير اللحم باش اللحم هي اللي كتحرق ليا من التحت. الان بغيت نوضع الخضر. تناخذوا الان الخضر ديالنا، نتوما كي كتشوفوا الطريقه اللي قطعت بها القرع ديالنا، يعني غادي نوريكم، ولكن غادي نبدا باش ما يتحرق ليا من التحت، لان الطاجين الان وضعاه على نار مهيله. فشوفوا معايا كي تندير الطاجين ديالنا. دائما تيخصنا نتفننوا. انا ما كنحيدش القلب لهاد القرعه لانها باقيه جديده كما شفتوا. وريت لكم ها الطريقه اللي كنقطع بها باش تيجيني واحد الطاجين اللي هو متفنن. هانتوما شوفوا كي تندير ها الطريقه. تناكلوا الاكل ديالنا
وتتكون عندنا الشهيه مفتوحه، لاننا كنديروه بواحد الطريقه مفننه. شفتوا الطريقه اللي تيكون بها القرعه، وطاجين صحي في نفس الوقت. هنا هانتوما كيشفتوا ما كنوضع لان تيطيب دغيا. هنا كنجيو وغالبا هاد الطويجنات انا كنوريتكم الطريقه اللي تندير بها السمك ديال اللانشوبه. اذن هنا هانتوما شوفوا معايا، ملي تندير السمك تندير هاد الطويجين هذا غالبا. هذه هي الطريقه ديالي. وبالنسبه للدنجال هانتوما شوفوا الدنجاله كي تتكون صغيره باقي، كنخلي ليها هذا الراس ديالها ما كنحيدوش. ها هو كي كتشوفوه. انا بغيت باش نوريكم طريقه. هانتوما شوفوا كي تيكون هذا الطاجين. كنخليه بالرويس ديالو لانه دغيا طيطيب، لان الدنجال يلاه الان هاد البلدي الوقت ديالو اللي بغى يتنفع ويتنفع بالمزايا الصحيه ديالو. انا كنخدم الطويجين ديالي دابا تيطلع. وتنراقبوا المرق اذا كان خصنا. المهم هو اننا ما نكثروش فيه المرق. هانتوما شوفوا كي تيكون الطويجين ديالنا. الان كنوضع كذلك الفول. هانتوما كي تشوفوه هاني نقبدو، راه وريتكم في الفيديو الطريقه اللي كنديروا بها. كنسلقو ومن بعد تيجيني سهل انني نقيه. شوفوا كي تيكون الطاجين صحي. وفي شهر رمضان اننا نحطوه، علاش ما نوعو نديرو شويه ديال الخضار في المائده الرمضانيه في الفطور، نحطو هاد الطويجين ديال الخضار. راه وقيته هذه موسميه. الان بغينا نوضعو هاد الطوماط، وهاد الثومه حتى هي اساسيه في هاد الطويجين. ها هي كتشوفوا انا كنخليها على هاد الشكل من بعد تطيب. واللي بغى يديرها بسميتو يحلها شويه بالفرشيطه ولا المغرفه ولا باش ما عجبو يحلها. اللي بغى ياكلها هكاك ياكلها. اللي الان بغينا نوضعو التوابل ديالنا. وهاد التوابل هانتوما كي كتشوفوا انا الان بغيت ندير واحد الطريقه، لانني شوفوا بغيت نوضع عليها الماء، شويه ديال الماء، وبغيت ندير عليها هاد الخل. هانتوما شفتوا هاد التوابل. شوفوا الطريقه اللي بغيت نديرها بها. الطاجين ديالنا راه طايب الان، حطاه فوقنا مهيل. هانتوما شوفوا بغيت نوضع واحد شويه ديال الزعفران لانني ما قلتوش لكم، ولكن يعني الان بغيت نجيبو ونحطو تما. هانتوما شوفوا راني وضعت الزعفران كذلك. كي تجينا داك المرق اللي بغينا نديرو كنديرو على هاد الطريقه. نضيف قليل من الماء. هانتوما شوفوا كيكون. وهنا كنبدا كنوضعو. ملي كيكون الطاجين تيغلى راه كيهبط وتتاخد الخضار المذاق ديالها. كما قلت لكم المرق على حسب الانسان، ما يكثرش. هاد الطاجين ما تيبغيش الماء بزاف، ولكن يعود يراقب. كنضيفو طماطم المركزه والطماطم ديالنا. هانتوما غادي تشوفوا تدقوا هاد الطاجين وتردوا عليا الخضار. هنا ما تدقوش لينا هاد الخضار راه باقيه صغيره، ما تيوقع واخا وضعنا مطيشه ما تيوقع بها والو، بالعكس انها كتجي الان طيبه ومزيانه. وفي النهايه كنوضعوا زيت المائده ديالنا. وشوفوا طاجين ولا اروع، صحي 100%. هنا كنخليوه على نار مهيله. انت شوفوا معايا الطاجين كي تيكون صحي 100%.
نحطوه على طبلة الرمضانية وننوعوا وناكلوا واحد الاكل صحي. فبقاو معايا وغادي تشوفوا. حنا الطاجين ديالنا راه طيطيب الان، كنسدو عليه وكنخليه. التقديم النهائي ديال الطاجين ديالنا ها هو، شوفوا كي تيجي رائع جدا، ناشف. هانتوما كي كتشوفوا ما فيهش البلول، ممكن ناكلوه غير بالشوكه فقط. هانتوما شوفوا كي طيطيب هذا الفول. بالنسبه للقرع ديالنا، بالنسبه للدنجال، وكنزينوه بهاد الفلافل. هانتوما كي كتشوفوا تيجي طاجين ناشف رائع. كنتمنى انكم تجربوه وبالصحه والراحه.